يا سيدي قلنا السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير يا رب الناس الكل. انا الصباح عبيت في ال dépôt الكبير نتاع جلوبيوس، وعندي زوز بلايص باش نفرغ فيهم déchargement ات. البلاصة الاولى اللي خلطت لها هي فرع نتاع جلوبيوس، جيت نشوف نلقاها ماهيش شركة، نلقاها magasin. هذه شركة جلوبيوس ونلقى magasin لهنا، وهذه البلاصة مكتوب عليها interdit الكمية، لكن مكتوب عليها sauf livraison locale. وانا عندي livraison لهنا، دخلت في ال parking نتاع الكراهب، وهنا قاعدين نشوفوا تو وين نجموا نلقاو البلاصة اللي يفرغوا فيها السلعة. انا سالت لهنا قالوا لي لازمك تدور على اليمين بحذا اوكسبورغ ومن بعد تدور على اليسار normalement لهنا. تعدى حاجة تعدى، ديما الاولوية للعباد الكبار تعدي. لكن هذايا حاطط لي ماكينة نتاع تنظيف ولا شنو لنا، كيفاش باش ندور انا ال magasin ات هذوما وال distribution هذيا بكاميون كبير نكرهها. هذيا حاططها وسط الكياس هكايا. savoir est-ce que تعدي ما تعديش، est-ce que هذه البلاصة الصحيحة ولا لا. نستعينوا بالخريطة ديما. أنا وين تو؟ أنا لهنا، أنا لهنا نمشي هكا وندور على اليمين. هنا فما quai، لكن ال quai هذايا نتاع كاميون صغير، مش نتاع كاميون كبير. هنا زاد فما quai واحد آخر. وأنا من المستحسن تو باش من بعد ما نبقاش نعمل في marche arrière نمشي نسأل. سيناريت bon انا مانيش رافي حتى بيرو لنا، ما عندي caméra de surveillance. فما ناقوس. خرجت لي المراة قالت لي لا لا مش لهنا، لازمك تمشي لقدام. انا حسيت اللي هي القدام، لكن اللي يسال ما يضيعش كنا نقولوا احنا. من المستحسن نشوف باش من بعد نقعدش عامل هذه كل marche arrière القدام. قالت لي نوخر شوية باش نوسع الدورة، خاطر هنا فما كالحافه نتاع المادة لازمني نوسع لها الدورة. حاجة داخله بسكليت لهنا. normalement تو كي نمشي هكا تولي على يدك اليسار normalement بتكون لهنا. اي ظاهرة هذه البلاصة هاكا فما déjà نساء قالوا لي لهنا. déjà حطيت الكاميون على ال quai، لكن باش نقدم شوية ما حبيش نصور الراجل الكبير، قلت يقعدش يعمل لي في المشاكل. شوفوا هكاكا ça va ولا لا. كنا تشوفوا الكاميون محطوط لهنا وبلاصه صغيرة. هو déjà قعد مستعجب قال لي خي شنو هال gros camion هذايا؟ قال لي gros LKW، خاطر station يجيو الكماين الصغار. كان سكت الكاميون قالت لي c'est bon. يا الله خيرهم الضوء يشعل. voilà يفرغوا السلعة نتاعنا في البلاصة هذه، من بعد نمشيو للبلاصه الثانية. هي ورصتني نفرغ وحدي، عيطوا لي قالوا لي لازمك انت تجبد لنا ال palette ات من ال remorque. كينا تشوفوا jus ماء غازوز ماكله كل شيء انا نفرغوا فيها. فرغنا في البلاصة الاولى وتو خلطنا للبلاصه الثانية باش نفرغوا فيها. البلاصة الاولى ما حبيش نصور، نلقى راجل عزوز كبير في العمر، قلت هذاك باش نصور باش يقعد كسر لي في كرامي، alors ما صورتش. voilà هذه جلوبيوس وتو كيا. نديشارجيو في البلاصة الثانية. Globus. Déjà لهنا فما quai، معناها possible تكون لهنا. ولا Globus هذه هي من 6 الماضي ساعة، لكن أنا عندي 5 العشية. خلطنا لهنا. أنا قبيلة غلطت، عملت أنا قبيلة مشيت دخلت ورانيتو من تالي، دخلت في بلاصة غالطة نلقى JYSK، رصات لي عملت marche arrière وخرت وخرجت وعاودت درت جيت لهنا. ولا نمشي نعمل l'enregistrement نتاعي. هذوما الأوراق. Déjà أنا في بالي باش نخرج نعمل l'enregistrement، يا أخي هو حل كينا تشوفوا ال quai عدد واحد حل ال quai وقال لي وخر طول على ال quai. نار نحطوا الكاميون طول على ال quai. نمشي نهز له الاوراق. كمان فرغنا في البلاصة الثانية. 16 euro palette. Déjà لهنا كتب لي 16 خاطر ب changement palette. Alors تو احنا نسميو كملنا الخدمة نهار اليوم. نبعث لهم message تويكيه نقول لهم راني كملت فرغت اليوم. عبيت اليوم الصباح هزيت الرموركه نتاعي من Globus. هزيت الرموركه نتاعي من Globus. فرغت في البلاصة الاولى، فرغت في البلاصة الثانية. البلاصة الاولى 250 كيلومتر، البلاصة الثانية 10 كيلومتر. معناها انا اليوم généralement عامل 270 كيلومتر، 265. كملت الخدمة ونبعث لهم message ونشوفوا وين باش يهزوني. Est-ce que باش يقولوا لي اقف في اول parking وحتى الغدوه، ولا يقولوا لي برا امشي لشركة معينة بيت فيها وغدوه الصباح عبي. نستناو ال plan. هذايا هو الخدمة تاع نهار اليوم. ما حبيتش نصور كل شيء خاطرني ما عنديش وسع بال اليوم مع رمضان، ما عنديش وسع بال باش واحد يقول لي شبيك تصور ولا علاش تصور، خاطر الرجال عزايز اللي يخدموا لهنا والرجال الكبار ما فماش ما امسط منهم. انا مستانس نحط الكاميرا على راسي ما عم باليش ندخل، لكن اليوم ما صورتش كل شيء. فرغنا السلعة نتاعنا، ان شاء الله شهية طيبة، ان شاء الله نهاركم اسعد الايام. تقابلوا في فيديو واحد اخر. السلام عليكم.